السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كورو الترناتيف سيركوي ار ال اون سيري. لدينا الشيما على هذا الشكل. لا سورس الترناتيف في، لا فريكونس اف، اون سيري مع لا ريزيستانس اي لا بوبين. La résistance R, la bobine L, le courant I. La tension dans la résistance VR, la tension dans la bobine VL. Donc في هاد الفيديو غادي نحاول نعطيكم جميع لي كيسيون اللي غادي تقدروا تلقاوها في سيركوي ار ال اون سيري. اولا امبيدونس. L'impédance Z égale ZR plus ZL. ZR égale R plus ZL égale G fois XL. غادي ندخلو لي موديل، غتولي زد لامبيدونس ايكال راسينغ ار او كاري بلس اكس ال او كاري. ابطرو هاد الغولاسيون. هاد الغولاسيون هي اللي غادي نوليو نخدمو بها. ثانيا طونسيون. المونطاج عندنا اون سيري، دونك لو طونسيون في ار كيخالف لو طونسيون في ال. في ار كيخالف في ال. لو طونسيون في ايكال راسينغ في ار او كاري بلس في ال او كاري. لما كانش عندنا لا سورس ديال طونسيون في كنحسبوها بهاد لو غولاسيون 3. دابا بغينا نحسبو في ار، طونسيون ديال لا ريزيستانس في ار ايكال ار فوا ال. ولا بغينا نحسبو الطونسيون دون لا بوبين في ال ايكال اكس ال فوا لو كورون اي. ثالثا الوادون. في la source de tension V égale Z fois le courant I. عندنا زاد كنعوضوها بهاد لو غولاسيون، كنعوضوها هنا وكنحسبو لا سورس ديال طونسيون اللي كاع ما كانت عندنا في اللي كانوا كاع ما عطينا لينا. اطرو هاد لو غولاسيون. رابعا دياغرام vectoriel de tension et des courants. كيتسمى كذلك دياغرام دو فريني دو طونسيون. غادي ناخدو لوريجين هو لو كورون على هذا الشكل. لو كورون كيف مشنا في لاجارج ريزيستيف، الكورون و طونسيون في ار كيكونوا اون فاز، دونك ديفازاج ايكال زيرو، كيكون عندهم نفس المنح على هذا الشكل في ار. وبالنسبه لا شارج اندكتيف الكورون و طونسيون كيكونوا ديفازين ب 90 دوغري. دونك غادي نرسمو الطونسيون على هذا الشكل، ديفازاج 90 دوغري، لو طونسيون في ال.
غادي نديرو الاسقاط ديال الطونسيون في ال على في ار. هذا هو الطونسيون في ديال لا سورس. غادي نديرو الازاحه ديال الطونسيون في ال باش غادي يولي عندنا على شكل دياغرام. غادي يولي على هذا الشكل. لو كورون I إيكال IR إيكال IL، لأن المونتاج عندنا أون سيري. طونسيون في R إيكال R فوا لو كورون I. لو طونسيون في L إيكال XL فوا لو كورون IN. لو طونسيون في إيكال راسين R au carré plus XL au carré. ديفازاج، لونغل دو ديفازاج تاعو. دونك هذا هو الدياغرام فيكتوريال دو طونسيون. كتكتبو الاول او الثاني، من الاحسن ترسمو الثاني لانه على شكل دياغرام. الان نمرو ونشوفو كيفاش غادي نقدروا نحسبو لونغل دو ديفازاج تاعنا. خامسا لونغل دو ديفازاج تاعنا ايغال طونجونت موان زان. دونك تيطا الضلع المقابل اللي هو الطونسيون في ال سيغ على الضلع المحاذي في ار، او كتساوي طونجونت موان زان اكس ال سيغ ار. دونك هاد لونغل دو ديفازاج اما تخدمو بالاولى او الثانيه لا ميم شوز، غادي تخرج لكم نفس لا فالور. سادسا بويسونس. عندنا 3 ديال لا بويسونس. نشوفو البويسونس الاولى اللي هي كي ال بويسونس رياكتيف. دولا بوبين. الوحده ديالها هي في ا ار. دونك لدينا كي ال ايكال في ال فوا لو كورون اي ال ايكال XL فوا لو كورون IL au carré égale VL au carré sur XL. دونك هاد ثلاثة غولاسيون خاصكم تعرفوهم كاملين، لأنهم على حساب المعطيات اللي غادي يعطوكم على حساب الغولاسيون اللي غادي تخدمو بها. نمرو لبويسونس دو بي بويسونس ريال أو بويسونس أكتيف، إما أكتيف أو ريال. الوحدة ديالي هي الوات. بي إيكال R فوا لو كورون au carré égale VR fois le courant I égale VR au carré sur R.
دونك تخدموا بوحده فيهم، مي دونك خاصكم تعرفوهم بثلاثه على حساب شنو المعطيات اللي غادي يعطوكم غادي تخدموا بهم. نمر بويسونس الثالثه اللي هي اس بويسونس ابارونت. الوحده ديالها هي في ا. S égale racine P au carré plus QL au carré. Puissance active au carré plus puissance réactive au carré. Ou S égale V fois le courant I. La source de tension fois le courant I. Donc غادي تخدمو بهم بجوج. سابعا triangle de puissance. Donc triangle de puissance كيترسم على هذا الشكل. Puissance active, la puissance réactive QL, la somme ديالهم كيعطينا la puissance S apparente. و تيعطى l'angle de déphasage. كيتسمى triangle de puissance d'un circuit RL en série. La puissance active plus la puissance réactive كتساوي la puissance S la puissance apparente. ثامنا facteur de puissance. F égale P sur S. La puissance active sur la puissance apparente. أطرد الغولاسيون. فاكتور دو بويسونس اف كيكون محصور ما بين 0 و 1. إلا خرج لك كبر من 1 عرف أن عندك النتيجة غلط. تأكد من الحساب. اف محصور ما بين 0% بورسونتاج و 100%. اف فاكتور دو بويسونس sans unité de mesure. يعني هاد فاكتور دو بويسونس معندوش شي وحده. دونك في هاد الفيديو حاول نجمع لكم جميع لي كيسيون و لي غولاسيون اللي غادي تحتاجوهم في سيركوي ار ال. حاولت ما ننسى حتى شي غولاسيون. حاولوا تحفظوا هاد لي غولاسيون لانكم غادي تخدموا بهم وغادي تحتاجوهم بزاف ليكزيرسيس، بالخصوص الناس اللي عندهم الريجيونال خاصكم تحفظوهم وتخدموهم. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي ندير لكم ليكزيرسيس حول هاد لي كيسيون اللي عطيتكم وهاد المعلومات. نتمنى انكم تستافدوا منهم. شكرا للمتابعة هذه الحلقة. إلى الحلقة القادمة.